جسر اوفرتون. جسر اوفرتون في دنبرتون باسكتلندا، او فينا نقول عنه بالاحرى جسر الكلاب المنتحرة. هذا المكان بيعد من الاماكن اللي بتصير فيه امور غريبة عجيبة، لانه من اكثر من 50 سنة وقع اطلاق العديد من الكلاب في هذاك المكان، وانتهى فيها المطاف في قاع الوادي اللي موجود تحت الجسر. ولحد الان فشل العلم في تفسير سبب حدوث هذه الظاهرة، حيث تصل الكلاب الى الجسر وفجأة بدون سابق انذار، كأنه في شيء بيجبرها على القفز من فوق الجسر. بيعتقد بعض الناس انه جسر اوفرتون هو المكان اللي بتتلاقى السماء مع الارض، فبتعطي قوة التنويم المغناطيسي. وبيعتقد اخرون انه شبح السيدة البيضاء موجود في هذاك المكان يلي بيجبر الكلاب على القفز من فوق الجسر. وفي شكوك بتقول انه موجود تحت الجسر بعض الثدييات يلي بتجذب ريحتها الكلاب. انتم برايكم شو السبب؟ اكتبوا لنا بالتعليقات.